अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ अल इमाम बख्श डीजी खान से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله، ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم.